الخير عليكم عرب اليوتيوب. هادي شحال ما جيتش وزعما كانت الهضرة جايتني شوية صامته. des fois يكون عندي زعما موضوع نبغي نهضر عليه وكلشي، بصح فاش نقعد ونضرك على غاك وكلشي تجيني ثقيلة بزاف كيما هكا. des fois يجو واحد الاوقات كيما هكا. هالفيديو درتها في خاطر زعما الناس الملاح اللي يكتبوا لي قالك ارواح توحشناك وكلشي. ها راني جيت اسيدي، ها راني هنايا. حاليا زعما نقول لكم الصح، j'étais امبارح زعما j'étais vraiment choqué باللي صرا في ليبيا. ما غاديش نجبد لكم على ليبيا وعلى la politique تاع ليبيا، la politique الداخلية والخارجية تاع ليبيا. je pense بلي ماشي هذا هو الموضوع تاعنا. ال problème اللي زعما كان اللي ضرني c'est que حنا العرب راهم يمثلوا فينا كالحيوانات كالهوايش. parce que كي تجو تلاحظوا عامة وسائل الإعلام كما عيطوا لهم les médias occidentaux ما يبينولكش، نقولوا يصرا accident ولا حريقة ولا بومبا ولا ما تحسيش حاجة تصرا، كوارث راهم كل يوم يصراو، ما يوريلكش دمومات واحد يقتلوا فيه ولا واحد مقيوس في الارض وراسه متقوب ولا حاجة كيما هكا. راك فاهم العفسة، ما يوريها لكش. علاه ما يوريكش l'image كيما هكا؟ علاه؟ زعما احتراما la dignité تاع بني ادم، فهمتوا ولا فهمتوا العفسة كي دايرة؟ ولا des fois كيبغيو يوريوك نقولوا زعما غير من بعيد، مثلا car مقلوب وشي موت هكا في الطريق من بعيد زعما 200 متر، يقول لك attention زعما des images هادو ينجمو يضروا الناس ولا حاجة كيما هكا، ولا زعما يديروا احترام، راكم فاهمين. في الضربة تاع القذافي زعما كدمومات و les cadavres والقذافي وكل شيء en première page، تحل le site تاع les news هاك، ما تنجمش تهرب من l'image. علاه؟ لخاطرش هو عربي واللي قتلوه عرب، ça signifie العرب حيوانات، العرب هوايش، c'est des sauvages. هذه هي l'image اللي باغي يفوتوها je pense للشعوب تاعهم. ça signifie نهار اللي bombardent العرب quels qu'ils soient، الناس يقول لك de toute façon sauvages، فاهم؟ parce que intuitivement نعطيك عفسه importante، اللي ما يحترمش الحياة تاع الاخرين c'est qu'en général ما يعطيش قيمة كبيرة للحياة en général، même حياته هو. donc ça signifie يوليك ترابي، نقولوا ترابي، ça signifie موته ولا حياته كيف كيف. donc même هو نهار اللي تكلم فيه بومبا من الفوق ويموت، معليش de toute façon ما غاديش تغبناه ولا، parce que هو بروحو كيما هكا ما عاطيش اي قيمة بني ادم، زعما عايش كل هايشه كيما هكا. c'est exactement psychologiquement l'image اللي باغي يدخلوها وربحوا زعما c'est l'image elle est passée. Parce que من تشوف la guerre تاع les Américains، تشوف هكا une image كحلة في الليل هكا زعما infrarouge، ديار كيما هكا يبانو مصورين فيه un jeu، يعني بعد تشوف حاجة خضراء هكا تخرج، هكا خضراء تخرج تطيح عليهم، تشوف الدخان هكا طالع، même pas بالك دخان غير ال dessin هكا في l'écran. ولا من يوري لك ال pilote تاع الدرون تشوفه مريح كيما هكا، حاط كوكا، مريح في كرسي، en plus bien rasé، شباب، داير tenue وكل شيء، ايوا عنده joystick هكا يلعب هكا بال joystick وعندها انت بروحك ماذا بيك تقول لازم اعطيني سي نلعب خطره ثانية انايا، راك فاهم؟ تبان لك c'est un jeu كاع هذا. or من un drone américain، هو درون واش هي؟ طيارة تاع بلاستيك فيها بومبا تروح تقيس على الغاشي. donc من un drone يضرب عرس في افغانستان ولا يضرب village في العراق ولا كيما هكا، سواء حتما ولا غلطه ولا peu importe، تاني كاين دمومات وكاين الناس اللي مصارينهم لاصقين في الحيط، وكاين اللي بقى يلقف pendant 3 سوايع باش يموت، وكاين يد مقيوسه غاديك، وكاين est-ce que l'image شفتوهم déjà؟ لا ما شفتوهمش، ما يوروهمش. parce que علاه؟ هما باش يبغوا يقعدوا دائما راهم فاهمين الخضرة فوق الطعام، هما دائما guerre propre يديروها chirurgicale تاع chirurgie attention. حنا العرب جاب واحد الجماعة en plus زعما باش يختموا زين، جاب واحد الجماعة كيما هكا يرقصوا بخدامه ومسخين ومدقلصين ايوا وقاعدين يتوغوا هكا الله اكبر ويرقصوا هكا في la caméra بخدامه تاعهم. tu vois هاد l'image غادي تطيح علينا كاع حنايا، وهي غير زعما باختصار شديد شا صرا في ليبيا. هذوك الجماعة اللي طيحوا القذافي ils ont promis 35% من les ressources تاع ليبيا لفرنسا. 35% بزاف. معناتها. على هادي، ماشي معناتها على هادي من ال convoi تاع قذافي ضربوه، parce que c'est du terrorisme، parce que ال convoi كان هارب من الجهة تاع الحرب، وين شفتو نتوما يضربوا واحدين هاربين، ah ben convoi ضربوه هو هارب من la zone تاع الحرب. alors يكون civil ولا يكون militaire ولا عمره ما ينضرب وهو هارب من la zone تاع اللي فيها الحرب، على حساب القانون العالمي اللي داروه زعما الحلاليف اللي حكموه في العالم كامل. باش نقول لكم donc ضربوه هادوك، جاو قبضوا القذافي. normalement كي قبضوه، normalement كانوا صعب شي يعطوك coup de pied ولا تتقدر ولا قال بونيا هربت ولا دبزه ولا تصرع، بصح normalement كانوا يدوه باش يهضروه، باش يشرعوه، باش الشعب الليبي نقولوا حنايا يعرف شا صرا pendant هذيك 42 ans، parce que هذاك القذافي كان حبيب، كان هاك وهاك مع ساركوزي، مع برلوسكوني، مع les Anglais هنايا. donc كان داير معاهم les accords، كان داير معاهم صوالح. هذوك صوالح ça y est ما غاديش نسمعوا بهم، كملنا، مات، قتلوه كل contrat زعما. نظن باللي، انا نظن، هذه ما عنديش preuve عليها، بصح انا نظن باللي في ال contrat مع هذوك تاع ال CNT كان كاين بلي كي تقبضوا قذافي تقولوا تمتم، ما خصناش يهضر، ما خصناش يهضر كيما هضر الاخر مثلا صدام ولا كيما، ما خصهمش affaire كيما هكا، خصهم تما تكمل و puis يربحوا تما تكمل. donc من ضربوا ال convoi تاع قذافي، كي تقرا la presse française يقول لك باللي c'est des avions français ضربوه، كي تقرا la presse américaine يقول لك c'est un drone américain اللي ضرب ال convoi هذاك وحبسه. علاه؟ parce que كاين فيها affaire تاع contrat، parce que صحاب ال CNT هذوك ils ont promis 35% من les ressources تاع ليبيا لفرنسا، et puis ils ont promis ثاني كاين quantité اخرى les États-Unis. Donc la France دات 35%, les États-Unis لا غادي minimum يدوا 50%. ما غاديش يقبلوا 17 ولا 20 alors que les Français داو 35. Donc كي تجي تشوف مليح غادي يبقى 10 15% بالك ليبيا، راكم فاهمين؟ بصح هادو تاع ال CNT غادي يحاكموا في ليبيا، 10% تساعدهم اللي هما la famille تاعهم ويعمروا في les comptes en Suisse، كيما كاع تاع العرب، كيما تاع كاع الحكام تاع العرب، من الفلسطينيين نجيبها حتى المروك، وزيد هو ما على باليش تلوين ودخل فيها l'Afrique لا تبغي، كيما هكا ياكلوا ويشربوا هما ولادهم والشعب قود. هذا ما كان، c'est tout. donc هذا هو اللي راه في راسي هاد الايامات.